السلام عليكم. فيديو جديد غنوريكم ان شاء الله هاد الخدمة. ان شاء الله خدمناها لمولاها، غنوريكم كيفاش طلعت في الخياطة ان شاء الله. مرحبا خويا اسامة، اجي نوريهم اخويا. ها انت اخويا الخديه الاولى كيفاش جات، ها هي خدومه بالصم، مجدول حتى هو الصم. الظهر كيفاش خدمناه، الزواقه نوريهم عاوتاني. الفرماجه، ها الفرماجه كي جات، صور بعدا الفرماجه كي جات اخو اسامة، ها هي. ونوريهم خديه خديه. هادو هما الصاري ديالهم كيفاش جات، كيفاش كل وحده القيمة ديالها تبارك الله كي طلعات، ها هي زوينة. غنوريهم عاوتاني الاخرين الطويلة، ها هي تبارك الله كي جات. هادي ما شاء الله خدمة متقونه، كالون الصم مجدول. صور لهم اخو اسامة هادي كاملة، صورها لهم شوية. ها انت تبارك الله كي جات، صور لهم حتى الخديه حتى هي، ها هي شتا كاملة. مرحبا. ها انت شوف اخو اسامة، وريهم الزواقه ديالها كاملة اللي كاينه هنا. راه 5 د الالوان، راه شي حاجة première qualité. ووريهم هاد الزواقه حتى هادي اسامة اللي كاينه فيها، راه هاد الزواقه هادي كاملة. المهم هادشي اللي كاين. مرحبا بكم عندنا في ولاد وجيه. خليكم localisation في دا والنمره. مرحبا بكم جميعا ان شاء الله.